وبعدين برضك علشان احنا نستنى كمان تنزل تحت كلها نفتحها على كمان اعملها كده، اعمل في الجنب كده كده كده. وبعدين راح اقلب. اول حاجه طبعا هنجيب 3 بصلات كده في الحجم ده، ماشي خلاص، وهنبشرهم. هنبشرهم بقى بالطريقه دي، البشره اهيت وهنبشرهم بيها. اهي بالطريقه دي تبقى كده بصل مبشور كده، وهكملهم بقى كلهم للاخر. اهي اخر واحده اهي، واهي اهو بالطريقه دي بقى كده اهو، ماشي. وبعدين بقى هنجيب اللي هو الملح، وهنجيب الفلفل، ماشي كده اهو، وايه وهنحطه بقى على البصل كده خلاص، ماشي بنفس الطريقه اهو. نجيب ملح كده، شويه ملح، وبعدين شويه فلفل اهو كده، ماشي. وبعدين هدعكه بقى كويس قوي كده كده اهو، عشان ينزل الميه اللي فيه، ماشي اهي. كده كل ما دعك يبقى فيه الملح بينزل الميه اللي في البصل اهي، عشان هقول لكم بقى هنفصل البصل ده عن الميه دي. وبعدين بقى هنصفيه قوي كده كده اهو، وهنحطه ايه في بتاع اللي هو الاناء التاني ده كده كده كله كده اهوت، كله بقى. واخر حبه همت، شايفين بقى بينزل ازاي، شايفين اهي بالطريقه دي كده خلاص. هي ديت اهي، اهي ديت بعد ما شلت الميه اللي فيها خلاص، ودي الميه اللي طلعتها، ماشي. دي هحطها بقى في كوبايه علشان ايه ابقى اغطي بيها اهو. يبقى ديت اللي هي البصله اهيت بعد ما عصرتها، وده العصير اللي طلعته منها اهو، ماشي. وبعدين اهي اللحمه المفرومه اهي، ماشي اهي جبتها اهيت خلاص. وهحط عليها بقى اللي هو البصل اللي انا فرمته ده، او اللي انا بشرته وعصرته اهو، كله كده اهو، ماشي اهو. ماشي. وبعدين هحط عليه معلقتين بالظبط بقسماط، مكترش عشان ما تفكش اهو كده، بس اهي معلقه كمان اهي، بس عشان ما تفكش مني خلاص. وبعدين هحط شويه شطه اهو كده، الشطه اللي انا عاملاها قبل كده
اهي اهي كده خلاص كده. ما كترش بردك عشان ايه ما تبقاش حراقه قوي. ماشي. وبعدين هحط الملح وهحط ايه الفلفل واي بهارات بقى انتوا عايزينها اهي. بس ما نحطش ملح كتير عشان حاطه قبل كده اهو. الفلفل اهو اهو. بعدين الملح اهو، مش هكتر ملح علشان ايه انا حاطه قبل كده خلاص. وهحط الكمون برضك وبهارات اللحمه لو ايه نحطها برضه. وده الكمون اهو برضه اهو. ده ملح فلفل شطه كمون. ماشي. وهقلبهم طبعا بقى كلهم ايه وبقسماط، وهقلبهم كلهم على بعضهم. او نسيت اقول لكم انا حطيت عليها شويه ايه بيكربونات اللي هي بتاعت الكيكه دي. ماشي. حطيت معلقتين عشان تخليها منفوشه كده. هقلبهم بقى كلهم على بعضهم. وهيت بعد اهي ما قلبتها على بعضها كلها. ماشي. وسويتها كلها كده. وبعد كده بقى هحطها في التلاجة عشان تشمع. دي بقى الايه اللي هي الحاجة السحرية اللي فيها. عشان ما تفكش لازم نسيبها في التلاجة شوية ايه تشمع فيها خلاص. وبعد كده بقى نطلعها ونصبحها ونسيبها بردك تاني شوية بردك علشان ما تفكش واحنا بنشويها. وبالهنا والشفا اللي هياكل منها. وقبل ما احطها في التلاجة بغطيها طبعا بايه بالبلاستيك ده. ماشي. عشان وشها ما ينشفش وتقشف. واهي بعد ما صبحتها كلها اهي بالطريقة دي. طبعا انتوا عارفين لما صبحتها بقيت احطها في السائل اللي هو العصير بتاعها لما كنت مطلعاه من البصل ده. بقيت اعملها عليه من فوق. اهي بالطريقة دي. اهي بعد ما عملتها اهي بتبقى بالشكل ده. وبعدين اهي بعد ما طلعتها من التلاجة وهبدأ بقى ايه اشويها. اكون جبت بقى الشواية كده وحطيت عليها معلقة سمنة. وبعدين قلبتها كده اهو. مسحت السمنة فيها كلها كده. ماشي. واروح جايه بقى ايه ابدأ احطها كده. وبعدين برضك علشان احنا نستنى خلاص كلها اوزعها على كلها على كده. على كده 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 كده.